الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأقول بالله تعالى ونضع الموازين القسط يوم القيامة وأن أعمال بني آدم والفقر واليوجد وقال مجاهد القسط على الرمية ويقال القسط من المرشد وهو العادل وأما القاصد فهو الجائر ولسان المتصلين إلى الشيخ الإمام الرحمن الحافظ حجة أمير المؤمنين في الحديث عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن قسمة الجعفي بن مالك القاضي رحمه الله تعالى اللهم انفعنا وارحمنا بقوله وروحه أجمعين آمين يا رب العالمين أنه قال حدثنا أبو أشهب قال حدثنا محمد بن خزيم عن معاذ بن قاطع عن أبي سعد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم